تخلد في ربا جازان مجده، وفوق ثرائها قد حل سعد جهابذة بأرضها قد أقام، وما أمر الأمير به أعد. أبا تركي ومن رسمت رؤاه خطى التطوير لم يثنيه حد، له في كل ناحية عمار، ومن شفتيه قد وافانا وعد بأن يبقى عطاؤه في ازدياد، ورمز للحضارة يستمد. وفي بحر السهي هذا مثال لما يجري وما أضحى معد، يد تبني حضارته وأخرى على الغازي نيران ووأد، لتظهر تلكم الشطآن حقا محارة لؤلؤ جزر ومد. سلمت أميرا المحبوب دوما، سلمت أبا وأعماما وجد، فقد جعلوا البلاد رحاب أمن تقود خطاها للعلياء إليه، وصانوا حقوق أمتنا جميعا وكل مكائد الإرهاب صد. وفي الحرمين توسعة وفن لها ما بان في الأزمان ند، وسلمان العروبة في مضاء مليك بات للإسلام رفد، ونائبه ولي العهد فكر له في الرؤية العصماء بعد. عساك اليوم يا جازان بخرا كذاك شذا خرافي وند، إلى الآفاق وامتطي المعالي وحقق كل ما يرجوه فرد. فقد أوفى أميرك كل وعد كذا أضحى لك سند وعض، وأنت الحلم في عينيه حقا وكل الشوق يخشاه وود. فما ترجينه حقا أجيبي، وأي أماني يا جازان بعد، وأي أماني يا جازان بعد.